عندك اتصال اعطيني اياه. نعم، عندنا اتصال دكتور. الو، السلام عليكم، دروب الرجاء، تفضلوا. السلام عليكم. وعليكم السلام. عليكم السلام تفضل. ورحمة الله. الله يساعدهم. انا خادم، اهلا وسهلا. خادم الزهراء، الله يخليك ابو علي. اسمع منك. انا عندي جلطة بالقلب. والله طيب، ايش قد عمرك؟ عمري مواليد 64. يعني بعدك صغير، كل العمر الك. رحمه الله على والديك. والله طيب وتظل صافن على روحك، بس اللي اريده منك هذا المسواك والحلبه. نعم. تغليهن غلي وتشرب من عندهن، والبقية علينا اذا ما نظف جسمك من كل.